الأصل الثالث أصل السيه جوي كتبوهنه معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم ناسكرنا پیغمبر ما محمد عليه الصلاة والسلام كو اوت ناز بكي اف پیغمبر هنه يجدف خود تعالى هاتي كو رسالة خود تعالى يجهاندي و شریعت اسلامی بوم دیار کری و امش عبادت صنم داین باش و یه نشامه دای که هندی که مروون خود تعالی چه کری بو عبادتی هر واسا گلی بسرمانا ناوی محمده و محمد علیه الصلاة والسلام گلک ناوتین محمد، احمد، حاشر، ماحي، مخفي، نبي التوبة، نبي الرحمة وقالك نافد دي وبس نافد وي يشحميها بلنتر وأفضلتر بما ديار كري خد تعالى أو محمد وأحمد وكي خد تعالى تبجد محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم وهروصا وكي عيسى كر مريماي عليه الصلاة والسلام قوتي قوم إخوة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد كناوي ديار كر ناوي أحمد ناوي بابي عبد الله يعني محمد بن عبد الله ناوي بابي عبد الله وعبد الله كره عبد المطلبية يعني ناوي بابي پیغمبر عليه الصلاة والسلام عبد المطلبة وعبد المطلب لقبه ناوي درست شيبية عبد المطلب جهاشمي أبي وهاشمي من القريشين قريشي أبي وقريشي من العربي قريشي عرب أبي هروصا والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام وعرب جاء دوندها إسماعيل بن وإسماعيل كر إبراهيمي به إبراهيم الخليل معناه خليل يش خلهاتي فالخلة أعظم من المحبة وأعلى هنديك خلايا مصدرش حاجي كرني وبلنترجي أنكو خليلي كسنا جهته في مرتبة هنه إبراهيم الخليل إجبرهند بيغمبر بيجد عليه الصلاة والسلام إن الله اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا بيجد خد تعالى سيكريم خليل كاتشا إبراهيم كريا خليل رواه مسلم قال جتهين بيجد محمد حبيب الله نخير محمد خليل الله أبا بيغمبر بخواد بيجد عليه الصلاة والسلام چنكي محبة عامة يعني خد تعالى حش توبة كرات كرد حشواند كت يخوا باقجت كت حشواند كت متقي يصابر بله خليلي وخلة خاصة إن الخلة خاصة والمحبة عامة هنديك خليلية خاصة ومن نقول بيا كاز جهشتنا مرتبة خليلية غيري إبراهيم عليه الصلاة والسلام ومحمد عليه الصلاة والسلام أفردو جتا ابتنين ومعناه خلة يعني دوسته هفالة عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام عليه السرويبا وعلى نبينا والسر بيغمبر مبن أفضل الصلاة والسلام أفضل يعني باشتر يا تشيتر صلاة والسلام سلام صلاة معنى الصلاة شيء الصلاة الدفمة دعاية والدف خد تعالى مدح سنة والدف ملائكة داخازة استغفار يعني الصلاة الدف خد تعالى يعني الثناء عليه في الملأ الأعلى وله من العمر 3
وستون سنة. يعني عمر پیغمبر عليه الصلاة والسلام 63 سنة، يعني عمر وی حمی 63 سال بی. آنکو دم مری عمر پیغمبری 63 سال بی جیوی. هرج في عمري منها، يعني هرج في عمري 40 قبل النبوة، 40 سال جبري پیغمبراتي بي. آنكو دم عمري بي 40 سال وحي بوهات خاري. 23 في النبوة، آنكو 23 سالا ات پیغمبراتي خدا يبوراندي. عمري وي همي 63 سال بي، 40 سال جبري پیغمبراتيه، 23 سال ات پیغمبراتيه دا. نبئ بإقرأ، آنكو يعني پیغمبر عليه الصلاة والسلام بنبي بپیوا اقرأ. اقرأ اوه جبريل عليه الصلاة والسلام وحي جدف خود تعالى بو پیغمبر اينات اشكفتا حرائه و اول جاره. وقتی وحي بو هاتي قوتي اقرأ بنبي هروصا وأرسل بالمدثر، پیغمبر مكر رسول بپیوا المدثر. پیغمبر عليه الصلاة والسلام بنبي وقتی وحي هاتي خاري قوتي اقرأ، وبالرسول وقتی قوتي يا أيها المدثر قم فأنذر، يا أبي تخوى رابي جاي ناف نوين كارا رابا خلق آگهدار بك الشركة. هروصا وبلده مكة، آنكو باجير پیغمبر عليه الصلاة والسلام مكة. مكة أو كعبله حج. وهاجر إلى المدينة، پیغمبر عليه الصلاة والسلام هاجر يعني مشخص بو هجرت كر إلى بو كيفا بو مدينة، يعني پیغمبر عليه الصلاة والسلام هجرت كر بو مدينة. بعثه الله بالنذارة عن الشرك. بعثه الله يعني خد تعالى پیغمبر ورگیر عليه الصلاة والسلام بالنذارة عن الشرك. نذارت او آگهدار کرنه یان ترساندنه. آگهدار کرن چه تشتی؟ عن الشرك. الشركه آنکو خلقی آگهدار بکن هشیار بن شرک نکن، دعاش صنما نکن یان دعاش قبرا نکن، افتشتاهنه هنده بین عذاب دان. و هر وصفر کربی ويدعو إلى التوحيد. ويدعو يعني دعوة خلقه بكت إلى التوحيد، بو توحيد. توحيد إيقاتيا خود تعالى. والدليل قوله تعالى يا أيها المدثر. كان جاء في سورة هادخار پیغمبر عليه الصلاة والسلام ادبيجت ناف بينك از بريفت شوم مدید دنگ کاتمن من بر خدای او ملائکته او اشکفت حرائه و هادی دفمن. گود مبر خدای اوه و کرسی کاوید ناف بین عرض و عصمان آدابی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وقتی اف مشهد دیتی رابی قسطا مالی کر و گوت مال زمیلونی زمیلونی آنکو من بنخیون. وقتی پیغمبر علیه الصلاة والسلام خواه خافتی اف صورتا هنهات خار يا أيها المدثر، آنكو اوه تخواه نخافتی اتناف نوين كارا. هروصا ومعنى قم فأنذر. قم فأنذر يعني رابا خلقي آگهدار بك، يعني آگهدار بك ينذر عن الشرك، آگهدار بك الشركة. هروصا ويدعو إلى التوحيد، تو دعوه بك وقازي بك إلى التوحيد بو إيقاتيا خد تعالى. وربك فكبر يعني رب إخوة مظم بك، أي عظمه بالتوحيد. أنكو رب العالمين مظم بك بتوحيده بإيقاتيا خد تعالى. تو بيجوان أو تنهج عبادتيا أو تنه دم ساخكت ودم مرين. هروصا وثيابك فطهر. ثياب معناه جلكن، فطهر يعني باقش بك، أي طهر أعمالك عن الشرك. أنكو باقش بك
أعمالك يعني شورت خو الشركة أنكو هر شولكي تبكي الشركة تدانك هروصا والرجز فهجر الرجز معناه يعني الأصنام صنما فهجر يعني هجروها يعني تهجرون بك أي تركها وأهلها تتركوان صنما بك وأهلها وتركوان مرو واجبك أو الصنما اتبرسن هروصا والبراءة منها وأهلها تخوشوان بريء بك وان صنما وهروصا وأهل وان صنماجي أو عبادة صنمات كن هروصا ولا تمنن تستكثر أنكو منتنك بعلم إخوة كتب مازن ببي يون چتشتانك وتو السر خلقي بكي منت ولا تمنن منتنك تستكثر كتب بلن ببي وقالك تفسير تين سرفي آياتهاني ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر أنكو بار ربي خواه بال خود تعالى و صبر خواب کشه صبر خواب کشه او ازیتات گهده او نخوشیات گهده تو صبر خواب کشه خود تعالى هروصا أخذ على هذا 10 سنين يدعو إلى التوحيد سر في چندهانه را 10 سنين يدعو إلى التوحيد أنكو پیغمبر عليه الصلاة والسلام 10 سالا دعوة توحيد كري بانگوازي كري بو ايكاتيا خود تعالى وبعد 10 عرج به إلى السماء وبشتي 10 سالا پیغمبر عليه الصلاة والسلام عرج بلنبي إلى السماء بو كيفا بو عسمانه وقتي بلنبي عسمانه شو بيت المقدس قدس قال جبريل عليه الصلاة والسلام اشتهينج بلنبي بو عسمانة والعسمانة وفرزت عليه الصلوات الخمس والعسمانة فرز بين السروي هر بنج نفيش عولي بنجي نفيش بين اشتهينج خود تعالى بو مكيم كرن بنج نفيش وصلى في مكة 3 سنين ونفيش كرن المكة 3 صلاة وبعدها أمر بالهجرة إلى المدينة وبشتهنج أمر كرب هجرة إش مكة بو كيفا إلى المدينة بو مدينة